منتخب محلي، قالوا علينا درنا les meilleurs recrutements، خلاو ما قالوا. زعما حنا باقي ما درنا والو، ردونا كاع parfois ملي تنتعادلوا مع شي فرقه ردونا حنا دينا ال titre قبل ما نديو، donc c'est normal. شوف، هذاك ال jeu de mots كلها تيهضر على les chances ديالو. انا عارف انه عندنا un très bon groupe، عندنا des individualités، عندنا فرقه متكامله. C'est vrai تيكونوا بعض المراحل اللي تيكونوا صعاب شويه، خصك تجري فيها اللعابه، mais الا سولتيني غنقول لك انا satisfait على هذه المجموعه وعارف بانه نقدروا نمشيو le plus loin possible، لا في la CAF ولا في كاس العرش ولا في ال championnat اللي هي كما قلت هي من les objectifs الاساسيين ديالنا. ولكن هذاك الشيء اللي كيمشي علينا كيمشي على الفرق الاخرين. خصنا فقط الصبر، النفس الطويل، ال public ديالنا يكون معنا ان شاء الله. ما غاديش نحشموا بهم، انا تنقول لكم ما غاديش نحشموا بهم.